احنا عندنا اصلا حاجتنا كل الناس بتحبها وبيجيلنا من جميع الحتت ياخدوا منها، فعشان حاجتنا نظيفه وحلوه كل الناس بتحبنا الحمد لله والشكر لله. فاحنا ساعات بيجيلنا ناس من الحوال من الغرباوي، ساعات في ناس من المنصوره، في مثلا ناس بتجيلنا من جميع الاماكن ويقولوا لنا حاجتك نظيفه وحلوه. اهم حاجه الحاجه الحلوه اللي تقدر الناس تشربها تستطعم بيها ما تتعبهمش. كل الناس الحمد لله والشكر بتشكر في حاجتنا عشان حاجتنا نظيفه وحلوه. الحاجه لازم تتغسل والحاجه لازم تتنضف كويس عشان الحاجه احنا بنشرب منها برضو، احنا برضو بناخدها بيتنا. وبعدين لو اي حد خد حاجه لقاها مش كويسه مش هيجي تاني. الحمد لله احنا زباين بتحبنا وبيفضلوا بيقولك احنا ما بنحسش برمضان الا لما نيجي ناخد منك الخروب والعرقسوس. احنا متعودين الحمد لله زبايننا بتحبنا كل سنه، زبايننا معانا ما فيش سنه يعني زبون تاني جديد، لا كل سنه زبايننا بتيجي معانا وتاخد مننا الخروب والعرقسوس. فبيجوا مثلا انت فين يا حاجه، حاجتك دي احنا اللي ما بنحبش الا هي، احنا بنجيب من بره مثلا ما بيش عاجبنا الحاجه بتاعتهم، حاجتك انت اللي بتحسسنا برمضان. من اعمل عمره وزور النبي محمد من سنين، من قبل ما اجوز البنات كمان، يعني اما قبل ما اجوز البنتين حلم ان انا اروح اعمل عمره. دي الحلم الوحيد اللي فعلا من سنين السنين نفسي فيه، بس ان شاء الله ربنا لو ربنا كاتب لي هروح، مش كاتب لي ربنا بقى يتولى بالمسلمين. اقول انا اتعب مش مشكله، لكن أنا لا ما يعني مثلا ان انا اقعد كده اشتغل اني مش مشكله، وحتى تعبانه مش مشكله، بس ولادي لا ما يشتغلوش عشان ما حدش يتحكم فيهم، عشان مثلا ما فيش حد يزعق لهم كلمه عمل غلط. انا استحمل غلط عيالي لكن غيري ما بيستحملش غلط حد، وطول عمري كده يعني الحمد لله والشكر لله مع نفسي. حتى لو مثلا الموجود ناكل منه مش موجود الحمد لله والشكر لله بنعيش وعايشين الحمد لله والشكر لله. كنت مفكره ان هي حاجه هجيب منها فلوس وخلاص. لما نزلت الشارع وتعاملت مع الناس لقيتها صعبه جدا، ما عرفتش اثبت نفسي الا بوجودي. وجودي هي اللي ثبتتني. يعني اني معاملتي مع الناس الاول كنت مفكره اني سهله وهعمل ده وهعمل ده، بس لقيتها صعبه جدا عكس ما انا كنت متخيله. بدات بقى ان انا اشتغل ومثلا اتاجر واجيب واودي واحط واشيل، بس الاساسي بتاعي الحمد لله والشكر لله والفضل لجوز اختي برضو الخروب والعرقسوس. اشتغلت في كل شيء بس الحياه كانت صعبه جدا. بدات ان انا اتعامل مع ناس احس ان هم من جوه طيب، من بره طيبين بس من جوه مش كويسين، سواء ست او سواء راجل. اتعاملت معاهم بلونهم، لازم كل واحد تاخديه على قد دماغه. بس الحمد لله والشكر لله انا محبوبه في العزبه، واسال اي حد اقول لك الست دي جدعه وست راجل وست ما الحمد لله لا بشكل مع حد ولا دعوه بحد. حتى لو عيله عمل غلط بجيب الغلط اقول لهم احنا غلطانين لكم يا ست، لو هم اللي غلطانين في عيالي عشان اقدر اعيش في الدنيا، عشان اقدر امشي بالحمل اللي انا ماشيه بيه شايلاه وماشيه بيه. والحمد لله والشكر لله جوزهم الحمد لله يا رب والشكر لله. وبدات ان انا افوق، بدات انني افوق من اللي انا كنت فيه. انا كنت فعلا شايله حمل، انا بيت واطفال واسره، وتخافي على راحه الدرس وهنا وهنا وهنا، بس الحمد لله وصلتهم لبر الامان.